तो कुछ आता नहीं भाई। अस्सलाम वालेकुम। क्या बात है बोलिए। फातिमा बाजी अरे ये ठीक है चलेगा। हाँ ये थोड़ा ऊँची आ जाओ। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اغفر لنا فإنك غفور رحيم اللهم انصرنا فإنك غفور ناصر اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم آتنا ولا تحرمنا اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم انصرنا ولا تنصر علينا اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل أعداءهم اليهود والنصارى والمشركين اللهم اغفر لنا فإنك خير الغافرين اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربة إلا نفسته ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا إلا أديته ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رزقا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا إنك تعلم ما